سلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بخير وبصحه مليحه. فضلا ما تنساوش تحطوا لايك وديروا سبسكرايب وفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد. راح نعرفكم على تخصص SNV اللي هو علوم الطبيعه والحياه. معناتها SNV واش فيها تخصصات وفرص العمل وكيفاش يقراوها باما لغه. دوك ان شاء الله راح نتعرفوا كامل على هاد لي ديتاي. وهذا التخصص في عده ولايات، مثلا البويره، الجزائر، وهران، قسنطينه، وسطيف، وبزاف ولايات واحد اخرين. يختلف معدل القبول من ولايه لواحده اخرى. مثلا راح نحكي لكم على بويره العام اللي فات ولا العام اللي فات مدوها ب9 فاصل، ولايات مدوها ب10 وب11. جامعات يقراو فيها بنظام LMD. واش معناتها نظام LMD؟ تقرا 3 سنين تولي عندك ليسونس، تزيد تقرا عامين وتجيب الماستر وتحب تكمل الدكتوراه تاعك. مثلا يقروا باللغه الفرنسيه، بصح كيما جامعه سطيف نظن انها عندها واحد لي موديول في السنه الاولى يقراوهم بالعربيه. السنه الاولى ان شاء الله راح تقراو بيولوجي سيلولير، بيولوجي انيمال، فيزيك، شيمي ومات وTCE وMTT. بالنسبه للناس اللي يحبوا اونجلي، راهو في دوزيام سيمستر ان شاء الله راح تلقاو واحد الموديول اون اونجلي. لما تكمل عامك ان شاء الله الاول وتنجح فيه راح تروح للدوزيام اني. في دوزيام اني تزيد تخير التخصص تاعك. التخصصات يختلفوا من جامعه لخوتها. كاين مثلا بيولوجي، بيوتكنولوجي، اغرونومي، ايكولوجي وسيونس اليمونتير. لما تطلع عامك ان شاء الله تزيد تخير التخصص تاعك في التخوازيام اني. كاين بيوشيمي، ميكروبيولوجي، وكاين بزاف تخصصات. البيولوجي بحر. القرايه هذه تاع SNV حلوه بزاف مليحه. وشنو لازم تحط شويه راسك باسكو كاين شويه هكا فتيته برك تاع لا شارج. حتى انا قريت SNV ومن طون عاودت الباك. سماجر ما جاتنيش ثقيله ومش فريمون شارجي مي تقدر تسلك راسك. بالنسبه لفرص العمل تقدر تخدم في مخبر التحاليل الطبيه، تقدر تخدم في سبيطارات، وثاني تقدر تدخل للتعليم كسوسوا في المتوسطات ولا في الثانويات وفي الجامعه الا كنت نكمل الدكتوراه ان شاء الله. وثاني تقدر تقري بريفي، يعني دير لي كور، تخدم ثاني في المصانع، تنتج منتوجات غذائيه ولا مواد تجميل. تقدر ثاني تخدم كبائع في صيدليه. كيما مثلا تقدروا تدخلوا لا ريشيرش سيونتيفيك، يعني كي يكون مرض جديد نتوما تحوسوا على الدواء، تخدموا لي فاكسان ايتو. برك هذه جرعه امل للناس اللي راهي تقول البيولوجي ولا SNV ما كان والو. نعرف وحده هذه فاميلتي قرات هنايا SNV وراحت لفرنسا وكملت تما القرايه تاعها. ديكوفرت 2 انزيم زوج وسمتهم على لقبها. شوفوا شحال من مجال تشمل. سما عندك فرصه انك تلقى العمل، برك لازم تتعب شويه وتخدم CV مليح وتروح تحوس باذن الله تلقى. واسكو تقدر تحل مخبر تحاليل طبيه؟ لا مع الاسف ما تقدرش. اللي يحلوه هما دي ميدسان بيولوجيست. لازم البنادم يسعى وما يحبسش. يعني مش كتحط CV تاعك هنا وما قبلوكش خلاص تقول لا نروح نشد الحيط. لا بقى غير تحاول واقرا واتعب وماجوري لا قدرت ماجوري ان شاء الله على هلاله. وسي كيفاش تدي منحه للخارج. البيولوجي وهذه التخصصات كامل فيهم بزاف منح. المنح للخارج كاينين. من دوكا ابدا تخدم، ابدا تطور في المهارات تاعك، حوس على دورات، حوس على لغه وتعلمها. يعني ما تبقاش بنفس النيفو ملي تدخل الجامعه حتى تتخرج منها. على هذه راني نقول لكم ما تحقروش التخصص اللي راكم فيه. التخصص اللي راكم فيه ما تحقروش. وفقنا كامل ان شاء الله. واذا كش ما عندكم سؤال ولا سحقيتو جوست بعثوا لي في الانستغرام تاعي وراح نرد لكم كامل ان شاء الله. بالنسبه لي راهم يقراو سنه اولى عندي شويه تاع دروس. تحبوا نزيد نلم لكم دروس اكثر من جامعات مختلفه ونبعثها لكم ان شاء الله. تقدروا ثاني تستفادوا من الدروس تاع المدرسه العليا للعلوم البيولوجيه ثاني بزاف ملاح يعاونوكم. قريب ان شاء الله كي نولوا كامل للجامعات راح نلمد كامل هاد الدروس نحطهم في درايف، وهكا اللي يبغى يستفاد. نقول لكم تهلاو في روحتكم. بيس.